كما كتشوفوا معايا فغادي نديرو في هاد الفيديو لا فوا كلاسيك انيماسيون. المهم غنديرو فوا كلاسيك و فوا التيرن الفوا اللي كنتي نايبين كما كنت قلت لكم. المهم في الفوا كلاسيك فراتي خصنا دي زونتيكور بطبيعة الحال دو تيب اي جي جي ولا اي جي ام. اي جي جي بالنسبه لي سو كلاس عندها دي سو كلاس من 1 حتى ل 4. المهم تيجيو تيلصقوا فوق الخليه ديال من هاد الخليه ديال بالزرق تشوفها بحال البيات ديال البكتيري ولا الفيروس ولا الباراسيت ايتترا. تتجي تيلصقوا لي زونتيكور هما الاولين كما تشوفوا. تيجي واحد الكومبلكس، هذا هو الكومبلكس سي ان كيو. بطبيعه الحال هذا الكومبلكس هذا راه تيتكون من سي ان اس و سي ان ار. هاهي بتبان سي ان اس و سي ان ار كما تشوفوا هما هاد البيات هادو اللي لوست. باردون نوقف لكم الفيديو. باردون ها هما كما تشوفوا معايا. سي ان اس اي سي ان ار هادو هما تيتاكتيفاو. ملي تاكتيفي سي ان ار تيكاتاليزي لي سي ان اس و سي ان اش تيدير كما بطبيعه الحال. هاد الكومبلكس هذا راه لاصق فوق لي زونتيكور ضروري من لي زونتيكور كما تشوفوا معايا هما بالبنفسجي في الجناب. مزيان تجي سي 4 و سي 2. سي 4 تتكاتاليزي سي ان اس تتقسمها ليا على جوج. هبا تتقسمها لسي 4 بي و سي 1 ا. سي 4 ا سي 4 ا و سي 4 بي. سي 4 بي تتمشي تلصق فوق الخليه ديال الفيروس هي ولا البكتيري. و سي 4 ا راه كتمشي تخدم في لانفلاماسيون. وهي سي 2 كذلك حتى هي تتكاتاليزا باغ سي ان اس. قلتها في داك الفيديو تتقسم حتى هي لسي 2 ا و سي 2 بي. 2 بي هنا تتمشي ولكن سي 2 ا اللي تتلصق الصغيره بطبيعه الحال تلصق مع سي 4 بي فنيت على لا ممبران ديال الفيروس. من بعد هذا الكومبلكس هذا اللي هو سي 4 بي سي 4 ا غادي تسمى اش سي 2 ا باردون تيتسمى سي 3 كونفرتاز. دونك هاد سي 2 ا هادي عندها واحد الفوا كاتاليتيك تتقسم ليا سي 3 بي اللي جات لسي 3 سي 3 باردون سي 3 بي. هاي تتجي سي 3 وتتقسمها سي 2 ا لسي 3 بي و سي 3 ا. سي 3 ا تمشي بحالها سي 3 بي تتلصق فوق الخليه. سي تري بيان. هاد الكومبلكس تيتسمى سي 5 كونفرتاز اللي تتكون ليا من سي 2 ا سي 3 بي سي 4 بي. سي تري بيان عقلوا عليه يعني الخضار والزرق والبنفسجي تسمى ليه سي 5 كونفرتاز. قلتها في الفيديوهات اللي قبل. هادي انيماسيون توضح داكشي باش يبان لكم داكشي مزيان هكا واضح. انيماسيون غادي تكون زوين تتعقل عليه في العقل ديالك. من بعد تجي سي 5 او بعد تقسم ليا لسي 5 بي و سي 5 كيما طرا سي 3 وبتبقى غادي هكا القضيه. ها هو كلاسيك باثواي سي 5 كونفرتر. ها هو سي 5 حتى هو بيتقسم لسي 5 ا. سي 5 ا بتمشي بحالها بتخدم في الانفلاماسيون. سي 5 بي بتجو بتلصق في لا مونغ. وهنا بيجي واحد لو كومبلكس ديال لي بروتين تيتسمى سي دابا نشوفو من بعد نكملو. كما قلت لكم قبيله سي 5 ا و سي 3 ا هما جاو تيخدموا في الانفلاماسيون. بطبيعه الحال تيمشيو تيلصقوا فوق لي سيلول اللي عندهم لي ريسبتور ديالهم. بطبيعه الحال كاينين لي بازوفيل ايوزين المهم لي بولينوكليير لي ماكروفاج ايتترا تيلصقوا فيهم باش يخدموا في الانفلاماسيون. كما تشوفوا معايا هما تيمشيو عندهم دي ريسبتور. ما ندخلوش في لي ديتاي داكشي كتير بزاف. هاني ماكروفاج هما تلصقوا فيهم نوتروفيل يوزينوفيل كريات البيضاء بطبيعة الحال عارفينهم. ها هو يعني دابا انا بغينا نقادو داك اللي قلت لكم لو كومبلكس داتاك مونبغان. كيفاش تيدقاد لو كومبلكس داتاك مونبغان قلتو في الفيديوهات في الفيديو بالضبط ديال التيرن وفين شرحتو مزيان ليكم. سيروا شوفوها المهم داك الفيديو. ها هو لو كومبلكس داتاك مونبغان ها هو بيتقاد هادشي راه شفناه. الفيديو غادي بشويه في الانيماسيون. المهم ها هو سي 5 بي غيجيو يلصقوا فيه لي بروتين الاخرين. شكون هما؟ يلصق فيه سي 6 و 7 و 8 و 9 و 10 يعني 6 و 7 و 8 و 9 و 10 غيجي يلصقوا فيه. غتجي 6 وغادي تلصق ليا هكا. غتجي 7 وغادي تلصق ليا مع لا ممبران هكا شاده لي بروتين الاخرين بجوج. ها 8 شديتهم. ودابا بيجي سي 9 10 ما كاينش باردون سي 9
سي 9 هو اخر واحد، وبيتقب ليا واحد هذيك الخليه ديال الفيروس هكا بتتقب سي 9. شي داكشي سبحان الله العظيم. المهم هاي التقبات اش بتقرا لها؟ بتقرا لها اون تتسمى شنو هي اوسوماتيك اون. المهم تديرو بحال تخو اوسوماتيك تاع لي لو مون سيانتيفيك. المهم تتقب تدخل ليها الماء ودي بوتيت موليكول ودي زيون ايتترا هكا تطرا ليها يليز تسمى يليز اوسموتيك. سي تري بيان كيما تشوفوا معايا اي درونات صافي هكا راه تموت الخليه هكا بتموت. انت قلت الكومبلكس دابا هذا لالتيرن. دابا نديرو فوا التيرن فوا ديليكتين بحال كلاسيك في نفس تيختلفوا في البديه. هادوك عندهم كومبلكس سي ان اللي تكون سي ان ار سي ان اس سي ان كيو و ليكتين عنده سميتو واحد كومبلكس اخر راه شفناه و تيت اكتيفا باغ دي ام اس بي. المهم راه شوفوا الفيديو اللي غير تستافدوا مزيان، ممكنش نشرح كلشي مزيان. activation of the alternative pathway نشوفوا معايا فوا التيرن. بطبيعة الحال فوا التيرن تيخصنا اول حاجه هو سي 3. تنبداو بالسي 3 ما عنده لا كومبلكس ما عنده باردون حتى شي كومبلكس زعما بحال فوا التيرن ليكتين فوا بحال فوا ليكتين و كلاسيك. المهم تيخصنا سي 3. سي 3 تهيدروليزا تيلصق فيها الماء سي تري بيان. تيجي الفاكتور بي راجلها و تيلصق معاه الفاكتور بي تيلصق معاه الفاكتور بي. اش يطرا تيجي واحد الفاكتور اخر كما كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل هذا ديال فوا التيرن. المهم تيجيو تيقسم داك الفاكتور بي الفاكتور بي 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 ا كما تشوفوا معايا غون بي بوتي بي بي ا. بي ا تيمشي فحال هو الفاكتور دي بطبيعه الحال خدمته هو القسيم. بي ا تيمشي تيخدم في لانفلاماسيون ولا تيمشي فحالو. بي بي تيبقى لاصق مع سي 3 هي دروليزي. سي تري بيان تجي سي 3 الحقيقيه دابا و تتقسم كما تشوفوا معايا هو alternative pathway C3 initiation convertase. المهم باش نقادو سي 3 كونفيرتاز تيجي سي 3 و تيتقسم ل سي 3 او سي 3 بي. سي 3 تيمشي تخدم في لاماسيون كما شفنا قبل. سي 3 بي تيمشي تيلصق فوق الخليه هنايا هذا سي 3 بي. مزيان هاد سي 3 بي كنت قلت لكم سميتو. المهم دابا نقول لكم من بعد ماشي انا بالضبط باش ما تلفوش. المهم سي 3 بي تيجي تلصق فوق الخليه ديال البكتيري بطبيعه الحال ديال البكتيري. سي 3 بوحدو ولا يدغوليزا ما تيلصقوش. تيجي سي 3 بي بالضبط تيجي تلصق مع ثاني فاكتور بي و تيجي فاكتور تيقسم الفاكتور بي للبي بي والبي ا. بي بي راه بي ا تيمشي وبي بي تيبقى لاصق كما تشوفوا معايا. شفتوه هذا الكومبلكس هذا تيتسمى اللي تيتكون ليه من سي 3 بي و بي بي بوحدهم تيتسمى باردون نديرو سميتو هذا تيتسمى سي 3 كونفيرتاز. مزيان تكونوا فهمتوه وعقلتو عليه. سي 3 كونفيرتاز مزيان. بعد سي 3 بي سي 3 كونفيرتاز بي بدا تيدير ليه واحد القسمه كما تشوفوا معايا. بيبقاو تيجي ديما سي 3 وبيبقى تيتقسم ل سي 3 بي سي 3 كما تشوفوا معايا تتعمر الخليه كامله. سي 3 تعرفنا تيمشي ولكن سي 3 بي تيدخل الخليه يعني تبقى الخليه تتعمر كامله بالسي 3 بي تبقى تتعمر بزاف بترومبلي سا سي 3 بي بيوليو فيها بزاف ديال لي سي 3 بي لاصقين فوقها كما تشوفوا معايا هما بيلصقوا. تولي علاش تيكتارو تيبقاو لاصقين فوق الخليه ديال البكتيري باش قلت لها طبيعه الحال. ولكن حتى هما تيكتار حتى عندهم واحد الوقت قليل ديال الخدمه غير تيموتو تيمشيو تيسبارا عليها تيتقادو كتار تيبقاو خدامين بطبيعه الحال اون بيرمانون ديما هما تيدخل في الميتاني وقدا في الفوا التير. حال سي 3 تيجي تاني سي 3 بي سي 3 تيبقى ديما تيتقسم كما تشوف هذا الكومبلكس هذا ملي تتعمل الخليه كذا تيبقى لاصق. خصني نقاد سي 5 كونفيرتاز. سي 5 كونفيرتاز هو هذا كاملو. هذا كنت تبان لكم تشبهوا تقولوا هو جوج ديال لي سي 3 بي ومعاهم بي بي. هذا يتسمى سي 5 كونفيرتاز. سي 5 كونفيرتاز قلوا عليه هذا كاملو. يعني بيجي سي 5 وبيلصق وبيتقسم حتى هو سي 5 كونفيرتاز هكا تيتقسم. سي 5 تقسم سي 5 ا سي 5 بي 5 غتمشي تخدم في الانفلاماسيون بحال كيما شفنا في فوا كلاسيك
تيبقاو تيلصقوا هادو في لي سيلول ماستوسيك كما تشوفوا بازوفيل ايون في التيكتار وتيخدم في المينيتي في الانفلاماسيون باردون ليميتي د الانفلاماسيون ماكروفاج نوتروفيل سيتي. من بعد خصني دابا انا نقاد لو كومبلكس داتاك مونبرانير. اون فوا توصل 5 بي تعطي خصني نقاد كومبلكس داتاك مونبرانير او تيجي سي 5 بي وتيلصق ليا تاني فوق الخليه ديال الفيروس ولا الباراسيت ولا البكتيري غرام بوزيتيف ولا غرام نيجاتيف اي حاجه تتعدد ليا الجسم ديالي. المهم تنقاد سي 5 بطبيعة الحال تيجي تيلصق مع سي 6 اي 7 اي 8 تا هو 7 اي 8 تتقبل ليا الخليه تجي تعود تيقدم مزيان تي إليز اوسماتيك تسمى كما قلت لكم قبل. نفس المنوال تيبقاو تيدخلوا دي زيون اكسيتيرا دي موليكول بوتيت موليكول دو اكسيتيرا هكا تطراليزا هكا تموت البكتيريا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.